انا عكس اللي يقول فيه الناس، نقول الكوفيد ولا الكورونا عملت الخير في ايام قرطاج السينمائي، على عكس ما هو متداول، على خاطر اليوم مش لو كان مش الكورونا انا مانيش باش نشوفوا ستة افلام قصيرة في افتتاح ايام قرطاج السينمائيه. ديما الافلام القصيره محطوطين de côté، ما يتحطوش لا في الصدافه لا في الافتتاح لا في الاختتام، يتحطوا بالبني. donc c'est bien ça، c'est bien. وانه فما دوره mémorable ودوره باش نشوفوا فيها برشا ذاكره كيف كيف، c'est grâce للكورونا. donc الكورونا اول مرة تعمل الخير في حياتها وعملت الخير في ايام قرطاج السينمائيه. ديما ايام قرطاج السينمائيه، شو اسمه هو البهرج وكالزينه نتاع ايام قرطاج السينمائيه، يكذب عليك اللي يقول لك فك دزني ندزك فك الزحمه. افلام d'auteur، افلام تجاريه، افلام مؤلف، باش تلقى كدزني ندزك في ايام قرطاج السينمائيه. ولو انه سنة لا معناها دزني ندزك لا، مش وقته حتى طرف. لازمنا نبعدوا على بعضنا، لازمنا بالقدر، لازمنا هكا، لازمك انت بيدك غادي تو غادي. ولا نقول لك حاجه، اول مرة في حياتي نحط الحطه في ايام قرطاج السينمائيه، مريقله حتى الحطه، ومشيت عملت شعري، مشيت عملت مكياج، لبست روبه مزيانه، ça fait حريم السلطان non؟ نعس في سهره كبيره. ايام قرطاج السينمائية العمري نهار تجي فوق السطح، مش على فوق السطح. ايام قرطاج السينمائية حاجة ثقافية مزيانه على الاخر، لازمها espace كبير ولازمها الناس تفهم في السينما. اما عندي امنية في l'état actuel، تو امنيتي تجيبوا لي شلاكه ولا تجيبوا لي sabot، نحي talon اللي انا لبسته talon خاطر ساقيا وجعوني، ولا مش مسانس بالبخور.